يقول المثل العراقي: الياكل باجة ما يتحاكى. الباجة واحدة من الاكلات العراقية اللي معروفة على مستوى المحافظات، وكل محافظة ولها طريقتها بعملها. لذلك انا اليوم يم اقدم مطعم يقدم الباجة، مطعم جاسم دنيف، واحد من اشهر المطاعم اللي يقدم الباجة. اول ما تدخلون لهذا المطعم راح تشوفون النظافة والترتيب، واللي عجبنا اكثر الديكور التراثي لهذا المكان. اول شيء قطع الخبز بهاي الطريقة، وبعدها مرحلة التنقيع. لازم يتنقع الخبز بماي الباجة، يطلع راس الباجة من القدر ويفسخه تفسيخ مو طبيعي. واللي يقول ليش ما لابس جف، لان الباجة ما يلبس لها جف، لان الجف يموع من كثر الحرارة. هذا المطعم عندهم نفرات وعندهم صواني. سعر راس الباجة 25,000. بعد ما نظف الراس ورتبه يخليه فوق الخبز من بعد التنقيع. انا من النوع اللي احب دهن الباجة لان يعطيها طعم كلش طيب. بالاضافة هذا المطعم يقدم لكم الاكلات الشعبية. اول ما تقعدون ينزل لكم الطرشي والليمون والبصل، والاهم soup الباجة. احكوا لي شنو اكثر شيء تحبونه بالباجة. انا بالنسبة لي احب لحم الراس واللسان والعين والمخ. اذا حبيتوا تزورون هذا المطعم.